في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب جاءتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم اللهم تسليما كثيرا. الأمن نعمة عظمى أنعم الله تعالى بها على عباده وامتن عليهم بها، وهو من أعظم المقاصد والمرتكزات لحفظ الضروريات الخمس التي جاءت الشريعة الإسلامية بحفظها وصيانتها، حيث تبنى عليها سعادة الإنسان وطمأنينيته وتحقيق مبدأ الاستخلاف وإعمار الأرض، وهو مطلب أساسي للأفراد والمجتمعات. وفي ظل الثورة المعلوماتية الكبرى في تكنولوجيا الاتصالات والمعلومات على وجه العموم، وفي وسائل التواصل الاجتماعي عبر أشكالها المتعددة على وجه الخصوص، والتي تعد الظاهرة التقنية الإعلامية الأبرز في عالمنا اليوم، وما ذاك إلا لسهولتها واستقطابها لشرائح المجتمع العمرية وأطيافه الفكرية، وخاصة فئة الشباب الواعد الذي هو الكنز الاستراتيجي الحقيقي للأمم، وهم الداعم الرئيسي لنهضتها وتقدمها، وهم الوقود الدافع لبناء أمجادها. فبالعناية بهم وبرعايتهم تتقدم الأمم وتنهض، وبعكس ذلك تتأخر وتتقهقر، لا سيما المجتمع السعودي الذي يتميز بتركيبة سكانية فتية، حيث أشارت إحصائية السكان لعام 1431 للهجرة أن نسبة الشباب من المجتمع السعودي يفوق 50% من العدد الكلي للسكان. وعلى المستوى المحلي من حيث استخدام وسائل التواصل الاجتماعي، فقد أجرى المركز الوطني لأبحاث الشباب في جامعة الملك سعود دراسة تناولت اتجاهات الشباب نحو استخدام شبكات التواصل الاجتماعي، وتبين أن مستخدمي الفيسبوك على سبيل المثال بالمملكة العربية السعودية تجاوز 70%، وبلغ مستخدمي تويتر أكثر من 19%، وبقية الشبكات لم يتجاوز 5%. وقد لعبت وسائل التواصل الاجتماعي أدواراً عدة إيجابية وسلبية في توعية أو في توجيه الشباب نحو المخاطر التي ينبغي على رجالات التربية والتعليم والدعوة والتوجيه أن يتناولوها بالعناية والبحث والتحري. وانطلاقا من هذا المبدأ فقد رأت جامعة الملك خالد ممثلة في وحدة التوعية الفكرية أن تناقش في هذا المساء دور وسائل التواصل الاجتماعي وأثرها على الأمن الفكري لدى فئة الشباب، مع نجمين لامعين من نجوم المجتمع بمنطقة عسير. ضيفنا الأول هو سعادة الدكتور عبد الله بن يحيى آل محية، أستاذ تقنيات التعليم المساعد بكلية التربية جامعة الملك خالد، ووكيل المشرف على فرع الجامعة السعودية الإلكترونية بأبها سابقاً، والمشرف على الإدارة العامة لتقنية المعلومات بجامعة الملك خالد سابقاً، ووكيل عمادة التعلم الإلكتروني بجامعة الملك خالد سابقاً، وله العديد من الإسهامات البحثية والتوعوية في مجال وسائل التواصل. ضيفنا الآخر هو الأستاذ علي حسن عسيري، المدير التنفيذي لتنسيق عسير،
وعضو الهيئة الإشرافية لمشروع تأهيل قيادات الهيئات المحلية برئاسة معالي مدير جامعة الملك خالد. له العديد من الإسهامات التطوعية والخدمية على مستوى منطقة عسير وعلى مستوى مناطق المملكة. إداري الفئات السنية في نادي أبها الرياضي، عضو فريق خادم وطن التطوعي، مؤسس لعدد من الجمعيات الخيرية المتخصصة بالمنطقة. فرحبوا معي بضيوفي الكرام. سنتناول بإذن الله سبحانه وتعالى في هذا المساء العديد من المحاور المهمة ذات العلاقة والصلة بوسائل التواصل الاجتماعي. نبتدئ حديثنا بتعريف موجز حول وسائل التواصل الاجتماعي، ماهيتها، ما أشكالها. نبتدئ حديثنا مع سعادة الأستاذ علي حسن عسيري، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. شكرا لك يا دكتور مسفر، وشكرا أيضا لمرافقي على الكنبة الدكتور عبد الله. ولعلي يعني آخذكم إلى جانب الشعبي، يعني خلونا نخلي الدكتور عبد الله يتولى الجانب الأكاديمي ونحن نخرج على الجانب الشعبي. أنا أرى بأن وسائل التواصل الاجتماعي هي إتاحة حياتك للآخرين، يعني بمعنى أن تعطي جميع معلوماتك وتجعلها متاحة لجميع الناس. هذا المفهوم هو مفهوم يجعل منا نتصور مدى نفع مثل هذه الوسائل ومدى ضررها أيضا. الإنسان إذا أصبح متاحا للناس لا يكون بينهم وبينه أستار ولا يكون بينه وبينهم حدود، فعليه أن يعني ينتبه لما يعطي الناس من معلومات، لأنك ستواجه خلف في الطرف الآخر من شبكة الويب العالمية. أنت ستواجه أناس أنت لا تعرفهم، لا تعرف عقائدهم، لا تعرف سلوكياتهم، لا تعرف أصلا مدى يعني موافقتهم لأفكارك ولا لبلدك، ولا تعرف أصلا مدى عدائهم لبلدك. فلذلك أنا أرى بأن هذه الوسائل هي طبعا حديثة قديمة. الإنترنت يعني بزغ في العالم وانتشر في العالم منذ القديم، ولعل الدكتور عبد الله عنده في هذا كلام. لكن ثورة المعلوماتية عندنا منذ أن انتشرت الحاسبات الشخصية، وأنا فيما أعرفه أنا، لأنني من جرب هذا، 1418 هجري يعني أمتلكت أول جهاز حاسب شخصي، وكان يعني بالمقارنة مع الحاسبات الآلية الآن يعني نتندر عليه في هذا الوقت. الحقيقة الإنترنت فتح انفتاح في ذلك الوقت تستطيع أن تتحكم به الدولة، ويستطيع أن يتحكم به رب الأسرة، ويستطيع أن يتحكم به المتلقي نفسه في ذلك الوقت، أيام الدايل أب، قبل أن يأتي الدس إل، وقبل أن يأتي تنفتح يعني الفضاء لنا. في بعدها بفترة بدأت الهواتف الذكية في 2004 أو 2005 بدأ الانفتاح الإعلامي الكبير جدا، فكانت هذه الوسائل، وإلى هنا وصلت إلى هذا المفهوم أنه هتك أستارك للعالم. هذا هو مفهوم وسائل التواصل الاجتماعي بالنسبة لي أنا شخصيا، ولعل الدكتور عبد الله يكون عنده يعني تعليقا أو تعقيبا على ذلك. جيد أستاذ علي. الأستاذ علي عرفه بتعريف مبسط ومختصر بما يمكن أن يقال بأنه إتاحة الخصوصية الفردية للآخرين للاطلاع على حياة الفرد ومعيشته ويومياته. أترك الحديث لسعادة الدكتور عبد الله للإضافة حول هذا المفهوم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. لا ما هو شغال دكتور. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. صوت في مشكلة. تفضل دكتور. بسم الله. واحد. السخن هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. شغال دكتور. تفضل. ظهر الصوت الآن. بسم الله الرحمن الرحيم. بادئ ذي بدء أشكر أخي وزميلي الدكتور مسفر، وأخي الكريم الأخ علي،
وأشكر الحضور الكرام لحضورهم هذه الأمسية، وأتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يعيننا ويسددنا أن نقدم ما يحصل فيه الفائدة ونستفيد من مداخلاتكم كذلك، فالفائدة مشتركة. ويهمني في الأخير في آخر المحاضرة صراحة أن نطلع وإحنا خارجين زي اللي يطلع من السوق، السوبر ماركت ولا السوق مركزي، يطلع معه أشياء يأخذها معه، فأنت خارج وما هي الفوائد اللي تستفيدها من أثناء حضورك هذه المحاضرة القصيرة. يعني هذا اللي يهمنا، أشياء تنفيذية عملية تستطيع أن تقوم بها وتنفذها بعد حضورك هذه المحاضرة. فهذا هو مربط الفرس في مشاركتي هذه، وتكون واضحة في الأخير لما نتحدث عن الفرص والمهددات، ونتحدث مع التعامل الآمن في الشبكات الاجتماعية. الشبكات الاجتماعية أصبحت هاجس وأصبحت شيء مخيف. لأول مرة في التاريخ يكون فيه الأطفال أكثر معرفة من الكبار. يعني من عام 1952 فلاحقا مع بداية ثورة تقنية المعلومات أصبح الآن الجيل الرقمي يسمونه الديجيتال جينيريشن أصبح لديه معرفة. الآن لما نأتي بهاتف الجوال ويكون ابني معي، مجرد مباشرة يفتح الهاتف يكون لديه معرفة، لديه أكثر بكثير مما أعرفه أنا. مع من يتصل، مع من يتواصل، ما هي الفرص، ما هي المهددات. أصبحت بيوتنا الآن، يعني حتى في الشبكات الاجتماعية، بيوتنا بدون أسوار، بدون أسرار، بدون قيود. يعني أصبحنا نعيش في جو يعني غريب علينا نوعا ما، لكن في نفس الوقت في فرص كبيرة جدا في هذا المجال. تعريف الشبكات الاجتماعية بشكل سريع، هي بعض التعريفات الموجودة هي استخدام برامج التواصل الاجتماعي على شبكة الإنترنت لإجراء اتصالات مع الأصدقاء والعائلة وزملاء الدراسة والزبائن والعملاء. وتوظف الشبكات الاجتماعية في أغراض اجتماعية أو أعمال حكومية أو تجارية من خلال مواقع يعني مثل تويتر وفيسبوك ولينكدين. يعني هذه من التعريفات اللي وجدتها ورابطها موجود هنا. فتقريبا هذه هي النقطة الأولى، نتحدث عن التعريف عن الشبكات الاجتماعية كتعريف وكمفهوم، أترك المجال للزملاء. وسائل التواصل الاجتماعي هي إحدى الوسائل التي من خلالها استطاع البشر أن يتواصلوا في أرجاء المعمورة، شرقي الأرض وغربيها، شماليها وجنوبها. جعلت العالم أشبه ما يكون بالقرية الصغيرة يتناقل الناس فيها المعرفة عبر جزء من الثانية. استطاعت هذه الوسائل أن تقتحم خصوصية المجتمع، وأن تجعل المجتمعات تتعرف على بعضها البعض. بالأمس القريب وأنا أقرأ إحدى الإحصائيات، نجد أن المملكة العربية السعودية احتلت المراتب الأولى على مستوى العالم العربي والإسلامي في عدد مستخدمي تويتر، وفي عدد مستخدمي برنامج السناب شات. وهذا يجعلنا أن نولي هذا الموضوع عناية تامة. أعود الحديث للدكتور عبد الله ونتحدث حول نشأة وسائل التواصل الاجتماعي وشيوعها في المجتمع السعودي. ما أدري الشريحة هذه واضحة الأخوان؟ جميل. كما تشاهدون في الشريحة اللي موجودة أمامكم، بالنسبة لنشأة الشبكات الاجتماعية والتواصل الاجتماعي هي مبنية على التقنية. يعني التواصل الاجتماعي أساساً فيه ثلاثة أشياء راح تكون هو عبارة عن تقاطع ثلاثة دوائر. مجتمع يستخدم تقنية وينفذ بعض الأعمال كما هي الحال في الدوائر الموجودة. فلما يكون عندي هنا الصورة اللي موجودة أمامي هي بداية نشأة وسائل التواصل. بدأ التلغراف في عام 1790 ميلادي، يعني قبل تقريبا أكثر من 200 عام. ثم بعد ذلك بدأ الهاتف العادي عام 1870 ميلادي. ثم بعد ذلك بدأ الحاسب الآلي قبل 50 سنة المرتبط بالشبكات عام 1960 ميلادي. وبدأت الآن ندخل في مفهوم الشبكات الاجتماعية، أول مرة يطلع عندي مفهوم الشبكة. ثم بعد ذلك بدأ البريد الإلكتروني في السبعينات ميلادية، يعني قبل أكثر من تقريبا في حدود أكثر من 30 سنة.
ثم بعد ذلك بدأ الهاتف، انتقل من الهاتف السلكي للهاتف اللاسلكي وهاتفات هواتف المحمولة الجوال من الثمانينات ميلادي، ال1 جي. ثم بعد ذلك بدأت الويب في التسعينات ميلادي. عام 1991 تقريبا بدأت عملية الإنترنت في الاستخدام المنزلي والاستخدام التجاري. ثم بعد ذلك في العام 2000 أتت 3G، اللي هو عام 2000 في استخدام الهواتف بال 3G. عام 2004 صار في مؤتمر، بدل الويب العادي المقروء صار فيه الويب يسمونه رايد، اللي هو ريد رايت ويب، اللي هو الويب الذي يقبل القراءة والكتابة. في عام 2004 بدأت تصير في نقلة كبيرة جدا غيرت مفهوم الإعلام ومفهوم يعني التعليم الإلكتروني. في عام 2010 بدأت تتوسع الشبكات الاجتماعية بشكل كبير جدا، الشبكات اللي نتعرف عليها الآن في عملية الفيسبوك وتويتر وسناب وما إلى ذلك من الشبكات اللي أصبحت الآن متواجدة بشكل كبير. فالتاريخ يعود إلى أكثر من 200 عام من بداية استخدام التقنية والشبكات حتى وصولها إلى الهواتف الذكية وتطبيقاتها في عصرنا الحالي. تقريبا هذا هو موجز التطور التاريخي. شاكر لك دكتور عبد الله. هناك بعض الحقائق والأرقام المهمة التي ينبغي علينا معرفتها عن وسائل التواصل الاجتماعي. أترككم مع سعادة الأستاذ علي عسيري. الحقيقة يعني كلنا لما يجي ولدك أو بنتك عمره 5 سنوات 6 سنوات تجدنا يعني نأخذ هذا مثال ومقياس على الذكاء لكن لا ننتبه لأمر معين، إنه هذا الولد أو البنت إذا كان يمتلك حسابات سواء في التويتر أو الفيسبوك لينكد إن، هذا يعني نادرا يمتلك فيه لأن المحترفين والباحثين عن الوظائف. اليوتيوب تجد بعض الأولاد الصغار عنده قناة في اليوتيوب. هذه الأمور أمور كبيرة جدا، أنتم ما تتخيلون الأعداد الموجودة. يعني في فيسبوك في أظن في إحصائية أعتقد من تاريخها في 2015 رفعت أكثر من 250 مليار صورة، يعني عدد هائل، عدد كبير جدا. مستخدمين الفيسبوك فقط، موقع الفيسبوك المستخدمين حدود 1.5 مليار أو 2 مليار، هذا عدد هائل جدا. تويتر حدود 500 مليون، هذه كلها أعداد كبيرة جدا. هذه الأعداد تعطينا انطباع بأن الناس يعني الثورة هذه ما استحوذت اهتمامنا إحنا في المملكة العربية السعودية، لا، الثورة هذه استحوذت على اهتمام جميع الشرائح في العالم كله. بعض المرات أنا أفكر وأقول قد يكون هذا يعني محاولة لدمج الثقافات وخلط المفاهيم، ويعني الغزو الفكري أن يكون يعني سهل جدا، لأنه لما يكون الكون كله العالم كامل في جوالك، زي ما تفضل الدكتور عبد الله، ترفع الجوال وتفتح تجد أي من كان. المشكلة هنا أنه الحقيقة اللي كثير من الناس يجهلها، جميع هذه المواقع لابد حتى تستخدمها الاستخدام الأمثل لابد أن تسجل فيها عدة بيانات ومتطلبات، منها البريد الإلكتروني، الاسم، الرمز البريدي، وهذا الرمز البريدي اللي يخفى عن كثير من الناس هو يحدد موقعك الجغرافي بالضبط، أين أنت يحدد هذا. الجوال، رقم الجوال، بعض الوسائل تشترط لازم رسالة تفعيل تأتيك على الجوال، إذا ما سجلت الجوال لن يفعل لك الخدمة. هذه كل المعلومات هي خاصة عند من يملك هذا التطبيق. يعني عند الفيسبوك هي خاصة بالفيسبوك، ما تنتشر عند أحد آخر، لكنها تباع لشركات الإعلانات. يعني كثير من اللي عنده بريد إلكتروني يجد يعني الإعلانات تأتيه من كل جانب ومن كل حدب وصوب. هذا يقول كيف انتشر بريدي؟ والله أنا مشهور. لا، ما أنت مشهور، ريح خاطرك، ترى الأمر بسيط. معلوماتك التي أدخلتها في التويتر، في الفيسبوك، في اليوتيوب، في الانستغرام، في السناب شات، في الجوجل بلس، هذه كلها المعلومات بيعت لشركات الدعاية والإعلان، لأن شركات الدعاية والإعلان تأخذ مبالغ يعني عالية جدا. اليوتيوب يعني يتم تحميل
100 ساعة من الفيديو على اليوتيوب كل دقيقة يتحمل 100 ساعة من اليوتيوب، يعني في العالم كله. لك أن تتخيل فيها الغث والسمين، وفيها الانحراف الأخلاقي، وفيها الانحراف العقدي والفكري، وفيها الانحراف الأمني، وفي السناب شات هذا يعني الدخيل الجديد علينا، وإن كان يعني قد سبق بكم سنة من الآن، لكنه خلال السنتين اللي مضت انتشر انتشار كبير، بل إن يعني بعضهم أصبح يصور أدق الخصوصيات وينشرها في السناب شات رغبة في كثرة المتابعين. هذا السناب شات وصل عدد المستخدمين لأكثر من 100 مليون مستخدم. عندنا في المملكة العربية السعودية الحقيقة يعني كان كالنار في الهشيم، بل إن أكثر حسب الإحصائيات التي اطلعت عليها أنا، وإن كان يعني هناك إحصائيات لم أطلع عليها، أنه شريحة الفتيات هي أكثر شريحة تستخدم السناب شات. ولعلكم يعني في هذا يكون سبب الطبخ والميك اب والحركات هذه والفساتين وكذا، هذه لها دور كبير بين الفتيات في التنافس. فهذا يعني بعض الأرقام اللي انتبه لها حتى المشرع في المملكة العربية السعودية وبعض يعني الجهات الأمنية، وأصدرت يعني حساب اسمته وزارة الداخلية السناب الأمني، وهذا الذي يتابعه يجد يعني أشياء كثيرة جدا من تغطية بعض الظواهر السلبية في المملكة، أو بعض الأمور الجرائم الجنائية يعني، أو الجرائم الإرهابية في المملكة. فانتبهت له وزارة الداخلية وجعلت هناك سناب أمني، ولعل هذا يأتي إن شاء الله في سياق الحديث في أيضا الوسائل يعني مجابهة مثل هذا الأمر، لأنه المنع هذا انتهى. اللي يذكرون الشبكة الخضراء في الإنترنت هذا انتهى، ما عاد فيه. تشترك في الشبكة الخضراء ويصير ولدك ما يطلع إلا على المواقع اللي أنت سامح بها، والكلام هذا كله انتهى. الآن أصبح للابن يستطيع أن يعني يسوي رتويت لأوباما رئيس أمريكا، الذي عنده بالمناسبة من 70 إلى 80 مليون متابع لرئيس أمريكا، وأيضا في كثير من المشاهير في العالم، لكن لا يشرف أن نذكرهم في هذا لأنهم من أهل يعني الانحرافات السلوكية. شكر الله لك أستاذ علي. كثير من الناس عندما تذكر وسائل التواصل الاجتماعي مباشرة يجعل هذه الوسائل في مقام التحذير، مع أن هذه الوسائل كان لها دور إيجابي في المجتمع وفي توعيته وفي رفع مستوى التوعية الفكرية والاجتماعية والثقافية والسياسية والاقتصادية للمجتمع، مما يحتم علينا أن نتناول هذه القضية بجانبيها الإيجابي والسلبي، الفرص والمهددات لاستخدام وسائل التواصل الاجتماعي. فمع سعادة الدكتور عبد الله آل محيا ليحدثنا عن هذا المحور. بارك الله فيك. بالنسبة قبل ما نتكلم عن الفرص والمهددات نتحدث عن خصائص الشبكات الاجتماعية. خصائصها اللي هي السرعة. الحين لما تيجي في خبر تبغى يعني توصله بشكل سريع، في السابق كان الصحافة، بعد كذا صار في تلفزيون، بعد كذا صار في بحث عن طريق جوجل. الآن إذا في خبر تبغاه تبحث عن هاشتاج أو عن كذا، فبالتالي أصبحت السرعة هي اللي توظف فيه بشكل كبير. الشيء الثاني المرونة في الزمان والمكان والمسار، هذه من ضمن خصائص الشبكات الاجتماعية. فبالتالي في أي مكان وفي أي موقع في أي زمن تستطيع أنك تتصل بالشبكة الاجتماعية وتتفاعل معها وتعطي وتأخذ منها، فهذه لها كمالها مهددات ولكن لها كذلك فرص. الشيء الثالث الوصول والانتشار، يعني من ضمن خصائص الشبكات الاجتماعية عالية جدا في الوصول والانتشار. أكثر أجهزة مبيعا في العالم وأكثر أجهزة فيها نمو مبيعات في العالم هي أجهزة الموبايل، أجهزة الجوال. أجهزة الجوال على طول مباشرة في عندك تطبيق للشبكات الاجتماعية مباشرة موجود عندك، من أبسطها من يكون عندك واتساب مثلا، فهو تطبيق شبكة اجتماعية. فبالتالي الوصول، لو جينا عندنا عدد المواطنين في المملكة العربية السعودية، عدد الشرائح راح يكون عدد الشرائح أكثر، فبالتالي في عندك يعني حجم وصول وانتشار عالي جدا. هذه من أهم ما يميز الشبكات الاجتماعية. الأهمية كذلك، من ضمن الأهمية الاقتصاد. في خريطة موجودة، ما أدري هي ظاهرة عندكم الخريطة اللي موجودة في العرض،
جميل جميل. لما نجي في الاقتصاد، رؤية المملكة العربية السعودية الاقتصاد 2030 أنه يكون نتوجه من اقتصاد الريعي المعتمد على النفط إلى الاقتصاد المبني على اقتصاد المعرفة. هذا جزء من الاقتصاد اللي يبحث عنه في رؤية 2030. هذا ليس بدعا من المملكة العربية السعودية، سبقتنا فيه دول كثيرة جدا وحققت أرقام عالية جدا. الشريحة اللي أمامكم على اليسار فيها خريطة العالم، قد تجدون المساحات تختلف عن المساحات الطبيعية. الشريحة اللي على اليسار الأعلى، الخريطة الأعلى توضح لك حجم الدول العالم من ناحية الابتكار والإبداع. فتلاحظ مثلا أمريكا الشمالية حجم كبير جدا، أوروبا حجم كبير، أفريقيا لا تكاد تذكر، آسيا حجمها. لما نجي بعده الخريطة اللي تحتها مباشرة حجم المال، حجم المال الاقتصادي الموجود في هذه الدول، تجد الدول التي تكون ارتبطت بالاقتصاد والابتكار هي، أو الاقتصاد مرتبط بالابتكار والمعرفة، هي التي تمتلك أكبر اقتصاد في العالم. فبالتالي لما نجي في الاقتصاد يكون أول شيء الاقتصاد على الزراعة، ثم على الموارد الطبيعية، ثم بعد ذلك على الصناعة كما هو الحال في الصين، ثم بعد ذلك على المعرفة والابتكار كما هو الحال مثلا في الولايات المتحدة وفي أوروبا. لو نلاحظ الآن جميع اللي موجودين الآن عندكم، مثلا لو أقول من اللي عنده جوال مثلا آيفون يرفع يده نشوف آيفون يعني تقريبا. طيب واللي عنده جوال سامسونج. طيب جميل. جميع هذه الأشياء اللي موجودة سواء آيفون أو سامسونج رغم أنه كوري ولكنه مصنع أساسا كنظام تشغيل أندرويد من شركة جوجل. فبالتالي جميع اقتصاد مواردنا اللي نشتغلها احنا في أجهزتنا هذه هي تعود للاقتصاد في وادي السيليكون في كاليفورنيا، سواء شركة أبل أو شركة جوجل. فبالتالي هذا هو من ضمن الأشياء الجيدة في الشبكات الاجتماعية، أنها تنقلك لاقتصاد المعرفة، وهذه من أهداف المملكة العربية السعودية الانتقال من الاقتصاد الريعي لاقتصاد المعرفة. حكومة دبي الآن تقريبا أكثر من 70% من عوائدها هي من اقتصاد المعرفة، وعوائدها النفطية لا تصل 30% وأقل. من الأهمية كذلك رؤية المملكة 2030، من الأهمية للشبكات الاجتماعية حياة الجيل الرقمي. الجيل الموجود حاليا جيل الشباب، يعني ما شاء الله موجود من المجموعة من جيل الشباب هنا موجودين، لما نقيس 24 ساعة في اليوم وين أكثر ساعات يعيشها؟ هل يعيشها واقعيا أو رقميا؟ هل هو مع الآيباد ومع الإنترنت ومع مثلا الشاشات؟ هل هو متواصل؟ الشبكات الاجتماعية قربت البعيد وبعدت اللي ايش؟ قريب منك في البيت، يعني صار لي قريب في البيت. والحياة الاجتماعية كيف تغيرت لدينا؟ كان زمان في السابق نجتمع في غرفة واحدة، الأسرة كلها تجتمع، السفرة كلهم يجتمعون أثناء. وجت البيوت الجديدة صار كل غرفة لها دورة مياه، وبعدين صار واي فاي، وصار في جهاز بشاشة لمس كذا، وأصبح بدل ما كانوا جماعة أصبحوا ايش؟ فرادى، ويد الله مع الجماعة. فبالتالي هذه من الأشياء اللي فعلا غزتنا حتى في ثقافة تصميم بيوتنا، في ثقافة. إذا هذا الجيل الرقمي كيف أتعايش معه؟ كيف أدخل معه؟ كيف أتعافى؟ يعني لا يمكن بطريقة التفكير التقليدي أنك تستطيع أن تؤثر في الجيل الجديد. فبالتالي هذا يحتم على التربويين، يحتم على الآباء وعلى أولياء الأمور أنهم يبدأون يتفاعلون مع عملية كيف أن يتفاعل فعلا مع الشبكات الاجتماعية. كذلك من ضمنها الخطة الوطنية لاتصال تقنية المعلومات، هذه خطة وضعت عام 2000 وهي خطة طموحة، ومن ضمنها احنا الآن نجني من ثمارها برنامج يسر، ومن ثمار برنامج يسر اللي هو عندنا الخدمات الحكومية الآن، خدمات الجوازات، المرور، خدمات كثيرة جدا هي بدأت صراحة من عام 2000 وبدينا نجني ثمارها الآن، وأصبح ترتيب المملكة العربية السعودية 43 في التعاملات الإلكترونية على دول العالم، بينما كان ترتيبها عام 2005 كان ترتيبنا حوالي 120. فإحنا تجاوزنا حوالي 80 دولة خلال 10 سنوات. فالعمل مستمر في هذا المجال. المهددات مثلا، لما نتكلم عن الفرص والمهددات، هذه تغريدة من الدكتور سامي السنيدي في جايب دراسة حديثة، يقول لك استخدام المراهقين للهاتف الذكي غالبا يكون له تأثير ضار على الإنجاز.
نظرا لأن الاستخدام يهيمن عليه الترفيه، يعني فبالتالي أكثر استخدام الشباب للشبكات الاجتماعية للترفيه وليس للفائدة والتعليم. هي في عندي شريحتين اللي تتكلم عن المهددات والفرص. المهددات، كم باقي معي وقت عشان المهددات؟ دقيقة، 5 دقائق. المهددات أولا في الدين والقيم. من ضمن الأشياء اللي يجب أن نأخذ بعين الاعتبار، ابني الآن لما يفتح الشبكة الاجتماعية راح يكون يدخل فيها مواقع، من ضمن المواقع اللي موجود فيها قد يكون فيها ناس متدينين، ناس غير متدينين، قد يكون فيهم ناس منحرفين، قد يأثرون فيه. بدأنا نسمع الآن بشباب بدأوا يتبنون أفكار أو حتى ينسلخون من الدين أو كل هذه الأمور من الأشياء اللي أصبحت فعلا مهددات. أصبحنا في عالم مفتوح وليس عالم مغلق، ولا يمكن أنك تحجب النور أو تحجب الشبكة، يعني صارت الشبكات بشكل كبير جدا. هذه من ضمن المهددات التي يجب أن تؤخذ بعين الاعتبار لمعالجتها. الثقافة والعولمة، لم يعد هناك كما قال أخي علي قبل شوية، لم تعد هناك الثقافة الخصوصية، أصبحت الآن العولمة. يعني الآن ممكن تجلس أنت في مكان في أبها أو في سكاكا في شمال المملكة أو في كاليفورنيا أو في أستراليا، تلاقيها نفس البيئة ونفس التصميم ونفس التقسيم زي في المولات وكذا. أصبحت الآن في زي الهوية العالمية، وأصبحت تغزون الآن رقميا بشكل أكبر. الوالدين، من أكبر المهددات التي تواجه الوالدين الآن الفجوة الرقمية. الفجوة الرقمية أصبح الأب لا، يعني قبل 50 سنة 60 سنة قبل 80 سنة قبل 100 سنة، من بداية التاريخ إلى قبل في السنوات الأخيرة هذه، الأب يعلم مع من يمشي ابنه، الأب يعلم ماذا يفعل ابنه. الآن أصبحنا في وقت في فجوة رقمية، الأب يجهل ما يدور بين الأبناء وما يدور في البيت. يعني أصبحت الآن هذه توجه أو تحتم وجود تحدي أمام الوالدين، كيف يتخطى هذه العقبة، كيف يصلح بعض الإجراءات اللي بنذكرها بعد قليل. أيضا من ضمن الأشياء اللي ممكن تصير الابتزاز، التشهير، التهديد، هذه ممكن تصير في الشبكات الاجتماعية كما ذكر أخي علي قبل شوية. ممكن تكون البيانات أثناء تسجيل كل البيانات. الآن لما تجي في الجوال في جيبك مسجل عند شركة جوجل كل نقطة تمشيها، يعني كل نقطة مشيتها الآن، من يعني إذا كان عند كل موقع في جوجل بحثت فيه. أنا جيت مرة على جوجل أناليتكس لقيت فيها أشياء بحثت فيها قبل 12 سنة يعني أو أكثر، يعني عام 2000 قبل 16 سنة لقيتها مسجلة عند جوجل. تفاجأت أنا ليه كنت أبحث عن المواضيع دي. عام 2000 جت أحداث لقيتها مسجلة ومقيدة باسمي أنا. فبالتالي تبدأ الآن فممكن تستغل هذه الأشياء بشكل وفي لها علاج. انتهاك البيانات الخصوصية، هذه من ضمن التحديات. الجريمة والانحراف، أصبحنا الآن يمارسون الجريمة والانحراف باستخدام الشبكات الاجتماعية. أمن المعلومات، أصبح الآن حرب إعلامية، حرب بين الدول حقيقية في مواجهات قتالية، وأصبحت كذلك الحرب في اختراقات الأمنية للمواقع الحكومية والأشياء واستخدام الشبكات الاجتماعية في هذا المجال. من ضمن المهددات التأخر في التحول الاقتصادي. إذا بقي اقتصادك اقتصاد ريعي معتمد على النفط أو معتمد على اقتصاد ريعي، ثق تماما أنك لا تستطيع أن تنافس في التنافسية العالمية. فبالتالي الشبكات الاجتماعية والمعلوماتية تحتم عليك أنك لابد أنك تسابق في هذا المجال ولا تتأخر عن ذلك. إذن هذه من ضمن أبرز المهددات. الفرص، إذا الدكتور مسفر، الفرص في التجارة. الآن أصبحت التجارة تغيرت من التجارة التقليدية للتجارة الرقمية، وأصبحت فرص التجارة وحجم التجارة عالي جدا في مجال، وأصبحت أكبر شركات الآن لها رؤوس أموال هي الشركات التي تدار عن طريق الشبكات الاجتماعية وعن طريق تقنية المجتمع المعرفة. من ضمن الفرص الاتصال بالأقران والخبراء والمصادر. الآن بإمكانك أنت الآن مجرد أنك مباشرة تدخل على أي حساب من حسابات الخبراء في مجال تخصصك والمصادر الموثوقة والاتصال بالأقران. فهذه أيضا من الأشياء اللي فيها فرص وقوة. المعرفة والابتكار. الآن أصبح أمام الجيل الجديد وأمام أي شخص فرصة للتعلم غير مسبوقة في التاريخ. أصبح الآن بإمكانك تتعلم التعلم الذاتي، التعلم التعاوني، التعلم مدى الحياة. أصبح عندك فرصة التنمية المهنية،
أصبح عندك برضه الخدمات الصحية باستخدام تقنية المعلومات عن طريق زي جوجل واتش، أنها تسجل لك السعرات الحرارية، تحلقها، تسجل لك أشياء كثيرة جدا، وفي فرص كبيرة جدا. من ضمن الفرص اللي بنحاول نمشي بشكل سريع، مكتب التربية العربي دول الخليج هو مكتب يعنى بعمل تنسيق العمل المشترك ما بين دول مجلس التعاون. أصدر معايير بالتعاون مع جهة أمريكية، منظمة أمريكية اسمها معايير تقنيات التعليم، وهي تطبق في أكثر من 50 دولة حول العالم، وأقرتها دول مجلس التعاون الست. من ضمن الفرص للطالب، ما هي المعايير الواجب توفرها لدى الطالب؟ الإبداع والابتكار، الاتصال والمشاركة، البحوث والطلاق وما إلى ذلك. من ضمنها المواطنة الرقمية. يجب على المدرسة من الصف الأول ابتدائي للصف الثالث ثانوي أن تؤصل المواطنة الرقمية، ليس في موضوع مقرر مستقل، بل داخل جميع المقررات، وموضوع شرحها وتطبق في أكثر من 50 دولة. لذلك لو نلاحظ الآن لما جت تقنية المعلومات في أوروبا وأمريكا وجت في الدول العربية، لم تمثل هزة كبيرة في أوروبا وأمريكا. ليه؟ لأنه من الطفل من الابتدائي يدربونه كيف يتعامل معها، وهذه من ضمنها المعايير هذه. إلى ثالث ثانوي، والمعلم لما نجي بعد كذا التطبيقات التربوية، المعلم ماذا يجب على المعلم في الصف الأول الابتدائي للصف الثالث ثانوي في جميع التخصصات؟ كيف أوظف التقنية والشبكات الاجتماعية، وكيف أوظف هذه الأشياء بشكل فعال، موجودة لها معايير ومقررة في دول مجلس التعاون. تدخل من ضمنها المواطنة الرقمية. لو تلاحظون المواطنة الرقمية موجودة للطالب، ومواطنة الرقمية موجودة لدى المعلم. إذن يجب أن يكون الطالب لا يكون بنيانه هش ضعيف يستطيع أن يسيطر عليه أي شخص ويحول فكره أو يؤدي إلى الانحراف. يجب أن تكون عنده البنية القوية أن يستطيع أن يتعاطى مع هذه البيئة بشكل فعال. كذلك لمدير المدرسة. مدير المدرسة هو الأساس، مدير البيت هو الأساس، الإدارة هي المفتاح للنجاح. فبالتالي كذلك مدير المدرسة موجود له 5 معايير من ضمنها المواطنة الرقمية. كيف أنا كمدير أكون أضع السياسات والتنظيمات التي تنظم المدرسة. يعني تجيك بعض اللقطات في المدارس، يجيك مدرس يصور طالب ينشره على الإنترنت. طيب هل هذا التصرف تحس انه صحيح او خاطئ؟ اللي يتوقع انه صحيح يرفع يده. نشوف اذا جاء معلم صور طفل في موقف مضحك ونشر على اليوتيوب، هل هو تصرف صحيح؟ يعني تقريبا ما يعني واحد بس اللي شارك التصرف هذا صحيح. يجب على المعلم ان يعلم ما هي خصوصية الطالب، ماذا انشر. في قانون مقرر من مجلس الوزراء اسمه نظام مكافحة جرائم الإنترنت والمعلوماتية، ابحث عنه في جوجل. النظام مقرر التشهير، الابتزاز، ما هي المحاكم التي أروح لها في هذه الحالة. إذا أنا كولي أمر أستطيع أن يعرف كيف أدافع عن حقوق أبنائي وبناتي وعن حقوقي أنا. كيف أستطيع، ما هي القنوات. أنا كمدير مدرسة أجيب قانون جرائم الإنترنت والمعلوماتية ومقرر من مجلس الوزراء، أجي أضع عليه أطبعه وأجمع الطلاب المدرسين في اجتماع وأقول لهم يا أخوان تعليماتنا في التعامل مع المعلومات بهذا الشكل وفق القانون المقرر. فبالتالي في أشياء موجودة ممكن يصير فيها تصرف في هذا المجال. عندك برنامج فطن من ضمن البرامج التي أطلقها وزارة التعليم. من ضمن الأشياء هذه صورة الأمير محمد بن سلمان مع سلمان خان. هذا مدرس، هذه من ضمن الأشياء. مدرس يدرس عن طريق الإنترنت في أكاديمية خان. تتوقعون في عام 2015 كم درس خان؟ كم عدد الطلاب الذين درسوا في مدرسة خان عام 2015؟ طبعا هي عبارة عن دروس تحلك جميع مسائل الفيزياء والكيمياء والرياضيات والأحياء من الصف الأول الابتدائي للصف الثالث ثانوي. كم تتوقعون عدد الطلاب؟ 1,000,000 2,000,000 3 10 20 100 مليون 24 مليون. يعني في أحد مدرس قد درس 24 مليون طالب. هذا اللي جالس جنب الأمير محمد بن سلمان درس 24 مليون طالب في سنة. هذه فرص. إذن كما هو الحال في الشبكات الاجتماعية فيها مهددات فيها فرص.
واتفاقية الأمير محمد بن سلمان عن طريق مؤسسة مسك الخيرية، كيف نترجم الموقع باللغة العربية ويستفيد منه الجمهور العربي. كيف بدل ما إذا كان عند ابني سؤال في الفيزياء في الثاني ثانوي، سؤال في الأحياء في الأول متوسط، سؤال في اللغة العربية في الرابع ابتدائي، أستطيع أني أجي ألاقي لقطات فيديو، مدة كل لقطة فيديو لا تزيد عن 10 دقائق. هذه من ضمن الفرص. من ضمن الفرص هذه جامعات عالمية، كورسيرا، يوداسيتي، كانفاس، إيدكس. كورسيرا لما نجي عند كورسيرا فيها 10 مليون طالب. إذا أنت بإمكانك موجود في أبها في الدرب، موجود في الشقيق، موجود في الرياض، في جدة، موجود في أي مكان، أدخل وأنضم إلى جامعة، أدرس في جامعة هارفارد مجانا، أدرس في جامعة أكسفورد، أدرس في جامعة ستانفورد. كل هذه أشياء مجانية عن طريق الالتحاق بمنصة كورسيرا أو يوداسيتي أو إيدكس أو غيرها. إذا أصبح عندي فرصة أني أدرس في أعرق جامعات في العالم. ليس بالضرورة أني أستكمل برنامج كامل، ممكن أخذ كورس، ممكن أخذ أسبوعين وأخذ فيها شهادة ومجانا، متاح الآن. عندك المنصة العربية، لما جو سامي الحسين أطلق منصة عربية اسمها رواق، وكذلك تعلمك دروس، فبالتالي أصبح في فرص كبيرة جدا. هذا الدكتور محمد شلتوت منزل مقرر اسمه المواطنة الرقمية، وينزله مجانا في رواق، بإمكانك أن تلتحق في الكورس وتدرسه لمدة 10 أسابيع وتأخذ شهادة من رواق بعد إتمامك هذا المقرر. إذا في فرص كبيرة جدا هذه موجز لها. بقي بعد كذا بعض التعليمات في التعامل الآمن، لعلي أترك المجال للأخوان وأعتذر عن الإطالة. بعد أن تعرفنا على فرص استخدام وسائل التواصل الاجتماعي في التنمية والارتقاء بالعنصر البشري، وكذلك المهددات التي قد تهدد الفرد والمجتمع على حد سواء، حصيلة استخدام وسائل التواصل الاجتماعي بالصورة الغير صحيحة، نتعرف الآن كيف يمكن لنا أن نستخدم وسائل التواصل الاجتماعي بصورة آمنة تمكن الفرد من الإسهام في تنمية مجتمعه والارتقاء به وتحقيق الأمن بشتى صوره، الأمن الفكري والأمن الاجتماعي والأمن الاقتصادي والأمن السياسي. أدعى الحديث لسعادة الأستاذ علي حسن عسيري، فليتفضل. شكرا دكتور. والحقيقة يا إخوان أنه كثير من الإحصاءات مع مجموعة من المعتنقين الفكر الخارجي عندنا في المملكة العربية السعودية في كثير من التحقيقات، وكان التأثر الكبير والتأثر الشديد عبر وسائل التواصل الاجتماعي، وخاصة عبر تويتر أو الفيسبوك أو اليوتيوب، القنوات اليوتيوب أو كذا. فهذه أنت لا تعتقد بأن هذا الأمر يعني بسيط، هو أمر صعب جدا، لأنه هي عدة حلقات، بعضها يبدأ بحسابات يعني إباحية، بعضها يبدأ بحسابات مثلا في الشعر، بعضها يبدأ بحسابات في الاقتصاد، ثم إذا تعلق قلب المستخدم بهذا الحساب وأصبح متابع دائما له، وأصبح يرتوت له ويتابعه ويظهر في صفحته، من أول ما يفتح التويتر يجده موجود في الصفحة، بعد ما يتعلق يبدأون يبثون يعني سهام وسموم كبيرة جدا وشبهات موجودة لا يوجد لها أصلا جواب. قد تكون بعضها شبهات مثل ما تفضل الدكتور عبد الله، شبهات إلحادية، شبهات في ذات الله سبحانه وتعالى، شبهات في قدرة الله سبحانه وتعالى. هذه الشبهات يبثونها عند الشباب، وأنتم تسمعون في الأخبار كثير من الأمور. الأمر الذي يجب علينا نحن في مجابهة هذه الوسائل، لأن وسائل التواصل الاجتماعي الذي ميز الفيسبوك والتويتر والواتساب واليوتيوب والسناب شات الانستغرام، هذه الذي ميزها مثل ما تفضل الدكتور هي المرونة والسرعة. في مرونة وفي سرعة، عشان كذا أنا ماني بأدخل للمنتدى ثم أبحث عن مشاركة العضو فلان ثم أحاول أن أرد عليه لا، هي وسائل سريعة أعطت سرعة، وعصرنا هذا عصر السرعة أصلا. حتى عندنا إحنا الشيبان، ولا لا يا شيخ محمد؟ موجود عندنا هذا، يعني حنا ودنا الأكل يجي بسرعة وكل شيء يجي بسرعة يعني. فعصر السرعة هذا
جعل من كثير من الناس للأسف يمارس دور الإعلام السلبي على بلده، على مجتمعه، على قيمه، على أخلاقه، بل حتى في الحرب الأخيرة الآن نحن يعني بفضل الله سبحانه وتعالى نحن الآن آمنين في هذا المخيم الطيب وأمورنا ممتازة، بعضنا تارك أبنائه في مسافات بعيدة وماكثين في أمن وأمان، والحرب دائرة على حدودنا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينصر جنودنا على من عاداهم. للأسف كثير من مستخدمي وسائل التواصل الاجتماعي أصبح يمارس دور إعلام استخباراتي للعدو وهو لا يدري. تجده منذ أن تأتيه الصورة يبدأ ينشرها وهذا السبق الصحفي الكبير الذي أصبح هاجسا عند كثير من الناس هو الذي يسبب المشكلة لدينا. لا بد أن نتعامل مع وسائل التواصل الاجتماعي بطريقة آمنة. أول هذه الطرق أن تكون حذرا في قبول أي صداقة، حتى وإن أتتك هذه الصداقة من أبيك أو من أخيك أو من أمك أو من زوجتك أو من أختك، لا تكون متساهلا في هذه الصداقة. لا تقبل هذه الصداقة في أي حساب لك على وسائل التواصل الاجتماعي إلا بعد أن تذهب إلى صفحة هذا الذي طلب الصداقة ثم تستعرض تاريخه، وهذا موجود في جميع الحسابات، وتجد إذا كان إنسانا ما منه ضرر فذلك الوقت أنت بالخيار. لكن أيضا مسألة الخصوصية، حاول في البداية أن تكون في حساباتك خاصا، لا يطلع على كل تغريداتك عامة الناس، لا يطلع على كل مشاركاتك عامة الناس، بل اجعل شيئا للعامة واجعل شيئا لا يطلع عليه إلا خواصك من أصدقائك، لأن هذه شخصيتك الذي تفعلها هي ستنتقل وترى في جميع أنحاء العالم. لن تكون يعني مصطحبة بمشاعر مثل ما أنا الآن أقول حياكم الله يا أخوان وأنا أبتسم، أنا وراء الكيبورد أقول حياكم الله وأنا قد يكون معي RPG أو رشاش أصوبه على بلدك. لا بد أن نعرف بأن التواصل مع الناس هو تواصل يبنى على لغة الجسد، يبنى على نبرة الصوت، يبنى على طريقة الكلام. هذه كلها غائبة في وسائل التواصل الاجتماعي إلا في الفيديو، وأيضا الفيديو فيه ما فيه من المخاطر. أيضا يجب علينا أن أيضا في طلب الصداقات، لا يعني كل ما تجد مشهورا تتابعه في حساباتك، انتبه من هذا، أنت قد تدخل في المحظور وأنت لا تعلم. أيضا الرتويت، مثل ما تفضل الدكتور عبد الله، هناك جرائم لمكافحة الجرائم المعلوماتية والإنترنت. هذا النظام نظام محكم، ونظام لو يعني أنا اطلعت وقرأته يعني نظام يضبط هذا الأمر، لكن للأسف نحن يعني ككثير من الأنظمة كمجتمع كعامة الناس نحن لا نقرأ فيها، ولا نقرأها إلا إذا وقع الفأس في الرأس، لا نقرأها إلا إذا حصلت المشكلة نبدأ نبحث عن مخارج. نظام الجرائم المعلوماتية يجرمك إذا وضعت رتويت وإعادة تغريد على أي شيء مخل سواء بالآداب العامة أو سواء بالجرائم الجنائية ضد يعني قذف أو كذا لأحد الأشخاص، أو سواء بالأمور السياسية أو الأمنية. يعني ودنا أيضا أنه يكون هناك وقت كما قال الدكتور عبد الله في الإدارة تحتاج منك إلى إدارة ذاتك وإدارة الناس. اجعل لك ساعات محددة هي التي تطلع فيها على وسائل التواصل الاجتماعي، لا تكن يعني متاحا في جميع الوقت، يعني على قول أهل الديرة الرخيص بخيس، لا تكون متاحا في جميع الوقت، اجعل لك ساعات محددة. أنا أعرف أحد المشايخ جزاه الله خير لا يتصفح الواتساب هذا وهو بالآلاف عنده من المتابعين، لا يتصفح الواتساب إلا من الساعة 10 مساء إلى الساعة 11، يعني يأخذ المهم ويجيب عليه والباقي يتركه ولا يجيب عليه ويهمشه، وهذا فيه إدارة الوقت وإدارة الذات. أنا ما أدري عن الوقت، يعني ودنا نذكر فقط ولو سمح لي الدكتور عبد الله، يعني ودنا نذكر إنه الإنترنت عامة هو وسائل التواصل الاجتماعي، كل يوم سيأتيك تطبيق جديد ويستحوذ على اهتمامك. المهندس يوسف الرشيدي صاحب موقع حراج في 2008 دفع 800 ريال حق السيرفر وحق الإيجار وحق هذا، في 2013 يبغون بس 30% ب75 مليون يشترونه منه، رفض.
يعني لك أن تتخيل الفرص الاقتصادية كما تفضل الدكتور عبد الله الكبيرة جدا في هذا الأمر. شكرا يعني على سعة بالك يا دكتور مسفر. يعطيك العافية، كلام رائع وجميل. أترك الآن الحديث للدكتور عبد الله ليتمم الحديث حول التعامل الآمن لوسائل التواصل الاجتماعي، فليتفضل. يعطيكم العافية. شكرا أخي علي وشكرا للجميع. أتمنى الآن أنه هذه الشريحتين الجاية هي تأخذ دقيقتين تقريبا، يعني نركز عليها من ناحية أنه إيش الشيء اللي ممكن ننفذه. أولا بالنسبة للتعامل الآمن، نجي في أول مرة مع الجهاز، كيف يكون الجهاز اللي معايا آمن؟ أولا أنظمة التشغيل والتحديث، يجب أن تكون أنظمة التشغيل اللي عندك أنظمة أصلية ومحدثة. لا تروح عندك تشتري جهاز كمبيوتر يقول لك جبنا لك نسخة منسوخة وحملنا لك 70 برنامج. هذه مصيبة، هذا فتح لك كل الأشياء وخلاه كل شيء يطلع لك. لا، خذ نسخة أصلية، حتى لو دفعت زيادة 300 ريال 200 ريال بقيمة الجهاز، خذ نسخة أصلية وحدثها. الشيء الثاني، لا في برامج الحماية، ركب برنامج حماية معاك. يمكن الآيفون ما يستغني عن برنامج حماية، بس إذا كان عندك لابتوب أو بي سي جهاز على ويندوز وسامسونج اندرويد، هذه تحتاج برامج حماية وتحدثها. اللي بعد كذا التطبيقات. لو نجي الآن كم عدد التطبيقات، خلينا نقول مثلا هل جميع التطبيقات اللي في الجهاز عندك تستخدمها بشكل مستمر؟ يعني اسأل نفسك السؤال هذا. هل في تطبيقات موجودة في الجهاز عندي ما استخدمها؟ هل جميع التطبيقات اللي عندي من مواقع موثوقة؟ يجب أن تأخذ بعين الاعتبار. لا تحمل في جهازك تطبيقات وتهلك جهازك وتهلك الداتا عندك، لأنه بيصير يرسل داتا وينزل داتا ويحسبها عليك شركة الاس تي سي، وفي نفس الوقت تصلح لك ثغرات أمنية. إذا كان في تطبيق تأكد أن التطبيق موثوق. شوف كم عدد اللي حملونه، يعني شوف يعني تأكد أن التطبيق موثوق وله شهرة. لا تحمل أي تطبيق في جهازك فهو يفتح ثغرة لنقل بياناتك كاملة. إعدادات المتصفح، لا متصفح كروم. لما تجي أكثركم الآن ممكن يستخدم إنترنت إكسبلورر أو كروم لما يكون في الجهاز، وحتى في الجهاز هذا إعدادات المتصفح، يعني يجب أنك تأسس حساب الصلاحيات، الامتدادات اللي تضيفها، التطبيقات، حفظ البيانات، تطبيقات الحماية، هذه كلها لها تعليمات. لعل إن شاء الله على حساب ممكن عن طريق تويتر نتناقش فيها بعدين ونضيف لها شروحات إذا رغبتوا فيها، ولكن يجب أنك تعرف أنه هذه يجب كذلك أنها تكون فيها نوع من الخصوصية. لو جينا نتكلم عن الأجهزة، نتكلم عن الأشخاص. لو قابلت في الطريق شخص وجه لوجه لا تعرفه، يعني قابلته يعني في الشبكات الاجتماعية، واحد قابلته في الشارع والثاني قابلته في الشبكات الاجتماعية، أيهم تندمج معه بشكل أسرع تتوقعون؟ الدراسات تشير، يعني لو جيت أنت لقيت واحد في الشبكات الاجتماعية معرف نفسه مثلا الاتحادي أو الهلالي أو كذا، كيف تفاعلك معه؟ ومع شخص آخر قابلته في الشارع ما تعرفه، تتوقعون اللي في التواصل الاجتماعي أعلى ولا في الشارع أعلى؟ صحيح، في التواصل. إذن هذه فرصة ومهدد. إيش الفرصة؟ الفرصة أنها تعطيك تواصل أكثر. المهدد أن في أشخاص غير موثوقين تنطلق معهم بسرعة، والمفروض أنك تتوقف عن التعامل معهم. فهذه من الأشياء المهمة جدا في التعامل مع الشبكات الاجتماعية. بالنسبة في الجهاز الحاسب، حاول تسجل لكل مستخدم عندك في نظام التشغيل اسم مستخدم. حسابات لأفراد الأسرة، تستطيع أن تضع الوقت والمواقع والتقارير. يعني لما يجيني أطفال مثلا ما أفتح له حساب الإنترنت، يدخل يفتح الكمبيوتر ويكون مفتوح على طول، أقدر أحط مثلا حساب محمد يفتح من الساعة كذا للساعة كذا، الساعة 10 في الليل إلى 6 الصباح مغلق، خلاص ما يقدر يفتحه. حساب يحيى مثلا بهذا الشكل، حساب سعيد، حساب سارة، وبالتالي بهذا الشكل على حسب سنه تعطيه الصلاحيات المتاحة المناسبة له. إعدادات السلام والملحقات الأجهزة، أكثرنا يجي على الراوتر مكتوب عليه آدمن. لما يجي أي واحد من برا على الشبكة يدخل على الأدمنستريتور عندك في الشبكة، يدخل على الراوتر ويغير في إعداداتك ويأخذ بياناتك ويسحب بياناتك كاملة. إذا يجب أني لا أترك إعدادات الراوتر على إعدادات القياسية، يجب أن يغيرها. أكثر اللي يصلحون هاكينج يجون على الإعدادات القياسية اللي موجودة ويدخلون في جهازك من هذا المجال. قواعد منزلية، المكان والزمان والصلاحيات، اترك
في البيت اترك في البيت جهاز موجود في الصالة أو في غرفة مفتوحة، حاول يكون ما يكون وتعطيه فيه خدمات معينة. كلمات المرور هذه من الأشياء، يعني دور الوالدين في أشياء معينة، يعني الوقت لا يسمح بشرح إضافي، ولكن يعني في بعض الأشياء لابد أنك تأخذها بعين الاعتبار أثناء تنفيذك. ممكن لما تبحث إذا كان نبغى أحد من الموجودين نسهب في شيء من هذا الشيء ونقدم عليه شروحات إضافية، لأنه يحتاج شروحات صراحة. فعن طريق حساب تويتر نتواصل ونكمل النقاش إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله. في ختام حديثي أتقدم بالشكر الجزيل لسعادة الأستاذ علي حسن عسيري المدير التنفيذي لتنسيق عسير، ولسعادة أخي وزميلي الدكتور عبد الله المحيا عضو هيئة التدريس بكلية التربية بجامعة الملك خالد. أشكركم جميعا على حسن إنصاتكم واستماعكم، ونلتقي بكم بإذن الله سبحانه وتعالى في لقاءات قادمة يجمعنا المسرات والفرح بإذن الله سبحانه وتعالى. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. اللهم صل. في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار